الصحف الفرنسية بتتكلم ان نادي الزمالك قريب جدا من التعاقد مع مدير فني الفرنسي مستر سباستيان دي سابر. سباستيان دي سابر طبعا سي في قوي في الأندية العربية، درب قبل كده بيراميدز والاسماعيلي، وطبعا تميز انه قدم مستوى قوي جدا مع النادي الاسماعيلي، وكان اخر موسم للنادي الاسماعيلي يحصل فيه على المركز الثاني. ومش بس كده، ده لما ترك الاسماعيلي في الدور الاول كان الاسماعيلي على قمة الدوري لما انهى عقده وراح يدرب منتخب انجولا وقتها. فبالتالي نادي الاسماعيلي خسر الدوري بعد رحيله، وقدم على فكرة المدير الفني مع المنتخبات الافريقية مستوى واداء عالي جدا، ولكن هو ما قدمش نتائج مبهرة او حقق بطولات، ولكن تميز ان طريقة لعبه طريقة لعب قوية جدا خصوصا في نص الملعب. الكلام دلوقتي ان دوت هيبقى بديل مستر جوزيه. اخبار خارجه من داخل نادي الزمالك ان لجنه الكوره بقياده كابتن احمد حسام ميدو حاليا في مفاوضات مع لاعب بيراميدز اللاعب عبد الرحمن مجدي بعد خروج اللاعب من حسابات المدير الفني لنادي بيراميدز في الفتره الاخيره بصوره يعني متكرره. بيدرسوا اللي هو يجيبوه نادي الزمالك علشان ياخد فرصه ويتالق ولو على سبيل الاعاره لمده سنه من نادي بيراميدز. طبعا في يناير اللي فات بيراميدز عرض اللاعب على الزمالك 6 شهور اعاره مجانيه مقابل ان الزمالك يعني يدفع للاعب مده الست شهور دول، ولكن نادي الزمالك رفض وقال انتوا تتكفلوا بكل حاجه. فنادي الزمالك حاليا بيحاول انه ياخد اللاعب من نادي بيراميدز على سبيل الاعاره لمده سنه مجانيه. والكلام الغريب اللي طالع ان تم عرض ملف اللاعب على المدير الفني مستر جوزيه بيسيرو، مع معلوميه ان لجنه الكره اوصت ان مستر جوزيه بيسيرو مش هيستمر مع نادي الزمالك بنهايه هذا الموسم بالكتير، وبالتالي هنشوف الفتره هترسع. طبعا كلنا فاكرين ديريك كوتيسا. ديريك كوتيسا هو لاعب سويسري من اصول انجوليه، كان مرشح بقوه جدا انه ينتقل لصفوف نادي الزمالك في يناير اللي فات، ولكن توقفت المفاوضات بسبب انهم فشلوا انهم يشيلوا كونراد مشلاك، او ساعتها ما كانوش لسه شالوا كونراد مشلاك عشان يحطوه مكانه كلاعب اجنبي. بالاضافة الى ان نادي بازل السويسري كان عايز مبلغ حوالي 500 الف دولار عشان يتنازل على اخر 6 شهور من عقده مجانا لنادي الزمالك. طبعا اللاعب في نهاية هذا الموسم هيكون فري، فبالتالي هيحق لنادي الزمالك التعاقد معاه عادي جدا بدون الرجوع الى نادي بازل السويسري. فبالتالي اللاعب طالب منحة تعاقد معينة بحيث ان اللاعب يبقى عقده مع نادي الزمالك حوالي 2 مليون دولار في السنة. طبعا في ناس شايفة ان المبلغ ده كبير، ولكن بالنظر لامكانيات اللاعب ان اللاعب عنده 27 سنة وبيلعب كجناح ايسر، وغير كده ارقامه هذا الموسم قوية جدا. ساهم في 15 هدف في 31 ماتش، ومنهم حوالي 11 هدف في اخر 12 مباراة فقط، يعني الكواليتي بتاعه عمال يعلى جدا جدا. فبالتالي نادي الزمالك بيتجه انه يوافق انه يجيبه، وعارضين عليه حاليا مبلغ 1.5 مليون دولار في الموسم. اللي بيتابع الصفقة دي حاليا هو كابتن احمد حسام ميدو كرئيس للجنة كرة القدم، واللي حاليا معاه الدكتور مدحت العدل ومجموعة. بالنسبة لموضوع اللاعب محمد حمدي، حابب افكركم الاول ببند التعاقد اللي ما بين الزمالك وانبي في عقد الاعارة. الزمالك واخد اللاعب اعارة مقابل 4 مليون جنيه مع اولوية الشراء، بمعنى ان نادي انبي في نهاية الاعارة لما بيجيله عرض يعني شراء للاعب سواء من الاهلي او من اي نادي، بيبعت العرض ده الفاكس الرسمي ده لنادي الزمالك. جه عرض مثلا ب 30 مليون، يبقى نادي الزمالك لو دفع ال 30 مليون دول يبقى من حقه اللاعب. جه عرض ب 50 مليون، يبقى الزمالك من حقه لو دفع ال 50 مليون دول ان هو ياخد اللاعب. فبالتالي هي دي بند الاولوية للزمالك. ولكن دلوقتي محمد حمدي ترتيبه في مركز الظهير الايسر الثالث بعد بنتايكو فتوح، ولما بيلعب جناح ايمن او جناح ايسر ما بيأديش بالمستوى المطلوب. فانا اعتقد موضوع المغالاة المالية اللي هتتم من استاذ ايمن الشريعي رئيس نادي انبي، بما انه مفاوض شاطر جدا، فاعتقد ان دوت ملوش لازمة، لان محمد حمدي مش على
القدر انه يقدر يلعب في نادي الزمالك مع احترامي الشديد ليه. انت ممكن لو عرفت تشتريه بسعر بسيط 30 مليون 40 مليون 50 مليون بالكتير تاخده تخرجه اعارات وكده ماشي، لكن موضوع انك تفضل تخش في مغالاة مع النادي الاهلي، والاهلي كمان جاي له دولارات من كاس العالم للانديه وحوارات كتير، فانت مش هتقدر عليها. زي ما الاهلي دخل قعد يغلي معاك في الونش لحد ما خلاك تدفع للونش الثمن اللي هو عايزه، ثمن كبير، فكده انت هتدخل في مغالاة على الفاضي مع محمد حمدي، ودي لعبة شاطرة بيلعبها الاهلي معاك، فلازم تاخد